طيب كده احنا خلصنا المابينج بتاعنا. ممكن نراجع على الرولز اللي احنا مشينا عليها عشان نوصل لللوجيكال ديزاين بتاعنا. اول حاجه خالص احنا عملنا مابينج للانتيتيز، واتفقنا ان كل انتيتي بتتحول لسيبريت تيبل، وبيظهر عندي كل الاتريبيوتس اللي على الانتيتي دي as الكولمز بتاعه التيبل. في عندي كذا نوع من الاتريبيوت، فالسنجل او سمبل اتريبيوت ده بيبقى كولم عادي. المالتي فاليد اتريبيوت ده بيتحول لتيبل لوحده وباخد معايا فيه البرايمري كي بتاع الانتيتي as a foreign key. الدرايفد اتريبيوت مش بيظهر معايا في المابينج. الكومبوزيت اتريبيوت باخد السب بارتس بتاعته وبحطها في التيبل as separate columns. في عندي نوع تاني من الانتيتيز اللي هي الويك انتيتي. لما باجي اعمل مابينج الويك انتيتي باخد معايا البرايمري كي بتاع الاونر انتيتي as foreign key في التيبل ده، وبعمل بيه creation لبرايمري كي جديد. بعد ما خلصت المابينج بتاع الانتيتيز نيكست بروح على مابينج الريليشن شيبس. ريليشن شيب بيبقى ليها عندي كذا رول على حسب الديجري والكارديناليتي والبارتيسيبيشن بتاعه الريليشن شيب دي. لو انا بتكلم على 1 to many ريليشن شيب سواء هي باينري او يونري، انا باخد البرايمري كي بتاع الوان سايد واحطه as foreign key عند الماني سايد زي هنا في work. ولو انا عندي many to many relationship انا بعمل تيبل جديد، والتيبل ده باخد فيه البرايمري keys as foreign keys. لو انا عندي one to one relationship ببص على البارتيسيبيشن بتاعها. لو البارتيسيبيشن may must باخد البرايمري كي بتاع المay سايد احطه as a foreign key عند المust سايد. ولو انا البارتيسيبيشن بتاعي may فانا باخد اي برايمري كي من اي سايد من الاثنين واحطه as foreign key في السايد التاني. ولو انا عندي relationship one to one must انا بمرج التو تيبلز مع بعض. اخر حاجه لو انا عندي ternary relationship انا بعمل تيبل جديد للترنري وباخد البارتيسيبيتنج entities as foreign keys في التيبل ده. واهم حاجه لو انا عندي اي attribute على relationship زي الاتريبيوت بتاع hours او start date اللي كانوا موجودين، الاتريبيوت اللي على relationship ده دايما بيفولو الفورين كي، فبشوف الفورين كي اللي طلع من مابينج الريليشنشيب دي فين وبحط معاه الاتريبيوت اللي على الريليشن ده، زي هنا hours في تيبل الwork on، وزي start date لما اتحطت مع المانجر SSN.